هاي لهنا، هاي لهنا، هاي لهنا يا الحاج. زيرتني هكذا. ها زيرتك طلع. اسمع الحاج. نعم. الخربقه ذي راهي تحل المخ. هي صح. على بالك ثم كاين ولايات ما هبطش فيهم الاستعمار، يطلع بالطيارة يشوف الناس تلعب في الخربقه يسخيل يخطط الحرب. هاي يقول لك تخطيط راه ما يخطط يفهموا لك لهم خاف. والله. وعلى بالك هذا في التاريخ الخربقه ذي، هذه الفراعنة بداوا بها الاهرام. شوف سبحان الله. والله كل التكتيك الحاج. يعني المخطط الكبير تاعهم كان خرباجي. خرباجي كبير. كل الايامات هذه من اللي اخترعوا الواحدة الراديو هذا. الله لا تربحوا. والله لا تربحوا يهتري. واخذين واحد قدنا هكا يبدا يحكي الراديو ما عادش سيبنا الخربقه ونسينا اصالتنا الحاج. راحت والله راحت. الراديو هذا انا قلت لهم كي جا الراديو خربطنا. قال لك اخترعوا حاجة جديدة. والله يا الحاج قال لك صندوق قدنا هكا وفيها بشر قدنا هكا كيفنا؟ والله تلقى الحاج الاخضر تلقى المنصف تلقى هذا يهدروا قدنا هكا. ما نعرف واش راح يخترعوا من بعد يا صاحبي. دوك احنا من الخربقه تروح والراديو يجوا امور اخرين. ربي يستر يا ربي يستر. انا هنا. ايوه حطيت السلوقي تاعي. نزيد نحصرك من هنا الحاج. دارك تربح انا. على بالك الحاج. انا الخربقه من مزايا هذه. هي الخربقه وسيدي رمضان راك ما تفيقش بالوقت. صح صح. والله لا نعطش، لا نحب ناكل، لا نحب نمشي خلاص. هي والله هي فيها حكمه. ما من تايك قلت لي تلعب عدت انا ما نقدر لا ناكل لا نشرب لا غير الخربقه الخربقه الخربقه. هيا هزني من هنا لهنا. ايوه تكمل نحط لك هنا.